بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد شعراوي، والنهاردة في درس جديد هناخده مع بعض. انتظروني بعد الانترو. ورجعنا النهاردة للانترو. قبل ما نخش في الدرس هوريكم شوية ألوان هنحطها مع بعضينا، ألوان دافية وألوان باردة وعشان التشبع بتاعنا، وهنشتغل مع بعض ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا دي شوية ألوان باردة وألوان زي ما اتفقنا ألوان ما بين الأحمر والغامق والفاتح، علشان نقدر نعمل تشبع الألوان اللي ما بين درجة الشفايف. طيب هنا هنرسم مع بعض